السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اهلا ومرحبا بكم في قناتي لكل من يريد تعلم العربيه قصه اليوم هي الحمامه والنمله في صباح جميل ذهبت النمله إلى بركة ماء لتشرب، فسقطت في البركة. رأت حمامة النملة، فأسرعت وأحضرت عودا لإنقاذها. ألقت الحمامة لها العودة فتسلقت النملة ونجت من الغرق شكرت النملة الحمامة بعد أسبوع كانت النمله تجمع الحبه فرات الصياد يسدد البندقيه نحو الحمامه فاقتربت النمله من الصياد وقرصته في يده صياد البندقيه ونجت الحمامه النهايه لقد كان عنوان القصه الحمامه والنمله هل يمكنكم وضع عنوان اخر لهذه القصه جزاء الاحسان اذا نتعلم من هذه القصه الا ننسى فضل من احسن الينا شكرا لمتابعتكم مع السلامه